السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، إخواتي وحبايبي، يا رب تكونوا بخير. معاكم أخوكم محمد صياد. طبعا كلكم عارفين زي ما أنا وعدت حضراتكم إن كل فترة هطلع بسلسلة مجموعات عن طيور البادجي، ونتكلم إزاي نعتني بطيرنا. زي ما قلت وزي ما هقول تاني، عزز طيرك. أي حد بيربي طير لازم يعززه. خلي الأولوية لطيرك، مش واحد يجي يقول لك انا هاخد القص ب 60. لو انت مثلا بتربي استرالي على سبيل المثال، هاخد القص ب 60، تقول له ماشي عشان انت محتاج فلوس. لا، النهارده كيلو الاكل الفلارس زائد كيلو البلكم بيعملوا 50 جنيه. ال 2 كيلو اللي انت بتجيبهم تاكل بيهم طيرك عاملين 50 جنيه. لما تبيع انت القص ب 60 جنيه يبقى انت بترميه. يبقى بدل ما تبيعه يبقى انت اولى ان انت تفتح السلاكه وتطلع القص تطيره يشوف رزقه. حرام، هتقدر نفسك جبت كيلو اكل. خلينا في صلب الموضوع. النهارده هنتكلم عن موضوع شاغل ناس ياما. هي حاجه بسيطه بس طبعا كلنا لما بنشتغل في اي مجال في الدنيا بنكتسب خبرات، ومن الخبرات دي احنا بنكون زي شبكه معلومات كده، بنشتغل على الحاجه اللي قدامنا. النهارده انا هتكلم ازاي تعتني بطيرك في الميه. وموضوع الاعتناء بالاكل ده هيبقى له حلقه ثانيه. النهارده عشان ما اطولش عليكم هنتكلم عن ازاي تعتني بطيرك في الميه. تمام؟ انا بحط في الميه ليمون، بحط في الميه توم، بحط في الميه ادويه ايا كانت بقى، فيتامينز د، فيتامينز بي، دي، اللي بيحط ديكال، اللي بيحط فلاجيل، اللي بيحط ايا كان اللي بتحطه جوه المسقه. فلازم المسقه دي قبل ما يتحط فيها ميه تاني، سواء كانت نظيفه او كانت الميه دي داخلها نوع من انواع الادويه او ايا كان فيتامينز او اي حاجه، فلازم دي تنضف من اللي كان محطوط الاول فيها. قبل ما اعلمها، يعني قبل ما نتكلم عن موضوع النظافه، انا حابب اتكلم عن نقطه، عشان في ناس كتير بترمي المسقه بسبب ان هي اتشرخت، ماشي، او حصل فيها شرخ بسيط فبتبتدي تنقط فبتغرق الارض فبتغرق السلاكه، فبالتالي هو بيرميها. انا هعلمك دلوقتي ازاي لما يحصل عندك حركه شبه دي ما ترميهاش، تشتغل عليها وما ترميهاش. تمام؟ احنا الاول هنوريكم حاجه. دي فيها شرخ اهي، يا رب يكون باين في الكاميرا، فيها شرخ اهو. تمام؟ الشرخ ده اهو يا جماعه، يا رب يكون باين عند حضراتكم. الشرخ ده طبعا احنا لما بنملى ميه كده بالمنظر ده، تمام، قلبت المسقه، تمام، المسقه ابتدت تنقط. حضراتكم شايفين فيها حتى هواء طالع اهو فوق اهو. يعني مش عارف النقط اللي بتنزل دي باينه عند حضراتكم ولا مش باينه، وفي هواء كمان طالع اهو. بس ايه، ما علينا، هفضيها تاني. تمام؟ وهجرب لكم على حاجه تانيه ممكن تكون اوضح. تمام؟ دي فيها كذا شرخ اهو، كذا شرخ، شرخ فوق اهو وشرخ تحت اهو. تمام؟ والشرخ اللي تحت ده واخد من اول هنا لحد هنا، يعني اي حد في المجال هيروح جاي يرميها. ماشي؟ الناس اللي بتقول اكبر والحكايه والروايه، انت ساعات بتبقى واقفه معاك على دي والمحلات قافله مش عارف تجيبها منين. فانا بعرفك عشان تصرف نفسك مؤقتا، وفيما بعد حبيت تجيب واحده جديده مفيش مشكله، حبيت ترميها وتجيب تحط ميه في برام برده مفيش مشكله. بس انا بقول للي مش عارف يتصرف. تمام؟ ادي المسقه بتنقط قدام حضراتكم اهي من جميع الاتجاهات، بتنقط من جميع الاتجاهات. صفيها من الميه. اي حد في الدنيا عنده لفه الشيكرتون دي في بيته، شيكرتون، اي حد في الدنيا عنده. هنشف كويس عشان الميه بتعمل عازل. هنشف في اي حاجه، ننشف المسقه من بره، هنشف المسقه من بره. يعني انا ماسك حاجه اهو قماشه، بنشف المسقه من بره. تمام؟ وبجيب الشيكرتون او ايا كان انت بتسميه ايه في بلدك على حسب
لغه بلدك، تمام. وبلف من فوق الحز ده، من فوق الحز ده، عشان هنا تحت لازم المسقه تبات هنا. لو لفيتش كرتون تحت هنا المسقه مش هتبات في قلب تمام. هلف لفتين وهقطع. بصوا يا جماعه برضو انا لفيت ازاي، يا رب يكون واضح. تمام. بس دي عشان فيها شرخ من فوق وشرخ من تحت، فانا هديها واحده تانيه من فوق. يبقى واحده من فوق عشان ايه؟ عشان فيها شرخ تاني من فوق. ده حل مؤقت عشان محدش يقول ايه طب ما اللي خليني اجيب بلاستر، طب ما انا اروح اجيب واحده جديده. لا، روح هات واحده جديده، بس انا ده حل مؤقت عشان انا دلوقتي وقت متاخر، تمام، والمحلات قافله والموضوع هيكون صعب بالنسبه لي. احنا شفنا المسقه دي وهي بتنقط من كل حته. دلوقتي انا مليتها، تمام. وحطيت ايه؟ وحطيت المسقه اهي، منعت اهي بفضل الله، منعت اهي، مفيش اي حاجه بتنقط اهي، منعت اهي. احطها التيري مؤقتا وبعد كده اشتري اللي انا عايزه واعمل اللي انا عايزه، تمام. دي نقطه. نعدي النقطه دي وتعالوا نشوفوا ايه ازاي هنضف المسقه لتيري. يلا بينا. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ورجعنا لكم، ويلا بينا نشوف طريقه تنظيف مسائل الميه للطيور. اول حاجه انا جبت حاجه فرغه شبه دي قدام حضراتكم، وحاجه تانيه علبه حلاوه فاضيه، ماشي، بس دي انا حاطط فيها ميه، تمام. انا حاطط فيها ميه، ودي فاضيه زي ما حضراتكم شايفين. بنجيب فرشه زي دي من عند اي عطار. الفرشه دي يا جماعه اللي مش شايفها اهي واضحه كده قدام حضراتكم، الفرشه دي بتتباع في الصيدليات وبتتباع في اماكن اللي بتبيع ادوات تنظيف وكده، منظفات يعني. دي اسمها فرشه ببرونه، غسل باب ببرونه بتاعت الاطفال، تمام. هنجيبها برضو ايه، نخليها معانا هنا، تمام. وهنبتدي بقى ايه، نجيب المسائي من عند العصافير. دول 4 هنبتدي بيهم، هنعمل عليهم تجربة قدام حضراتكم كده عشان تبقى كل حاجة واضحة بالصوت والصورة. أنا بمسك بفضيها خالص، بمسك المسقة بصفي المسقة خالص زي ما حضراتكم شايفين كده، تمام. وباجي ايه هنا البيضة دي، تمام، اللي فيها المية، وبحطها ايه، بحط منها ميه كده وبحطها تتبوش في قلب الميه، تمام. سيبها تبوش في قلب الميه، سيبها تبوش، وافضي ايه واحده تانيه، احطها برضه سيبها تبوش برضه، والتالتة، وهكذا. والرابعة، سيبها برضه بوش، تمام. في حاجة تاني اهي، فضيه لو حضراتكم اهو كل حاجة قدام حضراتكم اهي،
برضو. هاخد دي رافض دي. تمام، فضيتها اهي. ده تاني قدام حضراتكم عشان اللي هغسله من هنا هطلعه احطه ايه في الفاضيه. فاحنا هنقول هنغسله منها قدام الكاميرا عشان ايه؟ عشان يبقى كل حاجه واضحه قدام حضراتكم. الاولانيه اهي نسقط الفرشه في الميه برضو نفاها. تمام، وندخلها في قلب ايه. عارفين الناس اللي في الكافيتريات اللي بتغسل الشيش الفرغه بتاعت الشيشه بتتغسل كده. تمام، واحد بقى يقول لي دي مش مستاهله، دي ميه عصافير. مش ميه عصافير، لازم تنضف الكتير بتاعك. تمام، يبقى دي غسلناها زي ما ورينا لحضراتكم. نحطها ايه هنا، هنا واحده، نخش على واحده تانيه غيرها. مره تعمل لي الفرشه زي ما حضراتكم شفتوا كده. التجربه الاولانيه اهو اهو اهو. تمام، اجيب ايه احطها اهو. الحته اللي الفرشه ما تطلعش بصبعي كده بنضفها بصبعي الصغير كده. الحته اللي العصفور بيشرب منها، اللي الطير بيشرب منها بصبعي كده ونضفها واروح شاطفها بالميه تاني. لازم يا جماعه، لازم الطير يحس ان انت مهتم بيه. لازم الطير يحس باهتمامك كمربي عشان يديك افضل ما عنده. تاني اهو قدام حضراتكم، تاني من بره اهو، بقرب بس من الكاميرا عشان حضراتكم تشوفوا ويبقى الصوره كامله قدام حضراتكم اهو. تمام اهي. انا بيسيب اللي بره واللي جوه ده انا هجيبه ايه؟ بصبعي. هجيبه بصبعي وبعد كده هرجع اشطف تاني. طفت، حطيت هنا. عزز طيرك، عزز طيرك في البيع، في الشراء، في الاكل، في الشرب. عزز طيرك يعززك، عزز طيرك. متبقاش بتربي وبتتعب زي ما انا بعمل كده. تمام، الواحد يقول لك اخد القص ب 50 جنيه وب 60 جنيه تروح عطيهوله. عشان كنت بتربي استرالي وبتربي اي نوع من انواع الطيور، خلاص مفيش حاجه اسمها 50 ومفيش حاجه اسمها 60. النهارده كيلو البلكم ب 15 جنيه. كيلو الفلارس ب 35 جنيه. يبقى انت هنا كيلو وكيلو اللي انت بتخلطهم على بعض عشان تاكل بيهم الطيور. تمام، عاملين 50 جنيه. الاكل عامل 50 جنيه. انا بايع ازاي الجوز ب 50 جنيه؟ ما تبيعش كده لحد من الناس دي. الناس دي بتضحك عليك. بقول لك تاني اهو، الناس دي بتضحك عليك. ما تبيعش حاجتك للناس دي.
زي ما حضراتكم شايفين كده. دي ايه؟ نبذة بسيطة، نبذة بسيطة عن تنظيف المسك. دي نبذة بسيطة. بصوا حضراتكم، بصوا بيلمعوا ازاي، بيبرقوا ازاي. انت لو مكان التير، تمام، انت لو مكان التير هتيجي لو انت مكان التير هتيجي تشكرني. بص المنظر، بص الحاجة النضيفة، الحاجة النضيفة تخلي التير يشتغل لوحده يا جماعة. الحاجة النضيفة تخلي التير يشتغل لوحده يا جماعة. صورة كاملة، وأرجو تكونوا استفدتم من فيديو النهاردة. ما تنساش تعمل اشتراك في القناة، ما تنساش تعمل لايك، وصلي على الحبيب المصطفى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.